نعم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف أبو عبد الله محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. نعم بس لا. نعم ابن مجيد. نعم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام محمد بن آجرون: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. والاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. نعم. من يحفظ؟ يوسف تحفظ؟ جيد، تفضل. إلى هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعود قليلا إلى الأول. يعني نأتي بمقدمة في دراسة، بين يدي دراسة النحو، وهي أن هذا العلم، علم النحو، علم من علوم الآلة التي وضعها العلماء رحمهم الله لضبط اللسان العربي، ولذلك يعني تأخر التأليف والتصنيف فيها، حتى قيل أن أول من صنف في النحو هو أبو الأسود الدؤلي بأمر من علي رضي الله عنه، علي بن أبي طالب. وذلك أن العرب كانوا على السليقة، لا يحتاجون إلى هذه العلوم التي تضبط اللسان، لأن لسانهم مستقيم. حتى يذكر أن رجلا كان يمشي مع ابنته الصغيرة، وذهب ليرتوي من الماء ويحمل القرب، وكانت ابنته هذه الصغيرة تحمل قربة من القرب، فقالت لأبيها وقد يعني ثقل عليها حمل القربة: يا أبتي أدرك فاها غلبني فوها لا طاقة لي بفيها. كانت تمسك بفم القربة فكادت أن تندلق، فصاحت بأبيها وهي يعني تخاف أن تندلق القربة في شدة من أمرها، ولم تلحن، فقالت: يا أبتي
أدرك فاها غلبني فوها لا طاقة لي بفيها. فجاءت بإعراب الأسماء الخمسة على السليقة وهي صغيرة. هكذا كان العرب لا يحتاجون، لأن سرقتهم صحيحة. فلما حصلت الفتوح في العصور الأولى، فتوح الإسلام، واختلط المسلمون بالأعاجم، ضعفت هذه السليقة. فلما ضعفت هذه السليقة احتاج إلى ضبط اللسان العربي بوضع علم النحو، بحيث يوضع له علم يضبط هذا اللسان حتى ما يضيع. ويقال أيضا أن أبا الأسود الدؤلي كان قد خرج في ليل ومعه ابنة له صغيرة، يمشيان في الليل، فأعجب هذه البنية الصغيرة النجوم، أعجبتها النجوم، وأخذت تنظر في النجوم وتقول: ما أجمل النجوم لأبيها. فلما قالت ما أجمل النجوم برفع الأجمل، أجابها أبوها قال: الزهرة، يعني كأنها تسأل. لما ترفع أجمل فإنها سؤال، كن سؤالا، ما أجمل النجوم. فقال لها: الزهرة، يعني أجمل النجوم الزهرة. فقالت: يا أبتي إني أتعجب، يعني لست أسألك وإنما أتعجب. فقال: يا بني قولي ما أجمل النجوم إذا كنت تتعجبين. ويقال أنه قال: إن لله ذهبت لغة العرب. وذهب من فوره إلى علي رضي الله عنه وقال: يا أمير المؤمنين أدرك لغة العرب. فوافقه رضي الله عنه علي بن أبي طالب وقال: اكتب الكلام اسم وفعل وحرف واجري وامضي على هذا النحو. فسمي النحو بهذا، قيل أن هذا هو سبب تسمية النحو. وعلم النحو كما سبق علم شريف من علوم الشريعة، لأنه يتوصل به إلى معرفة القرآن والسنة. فينبغي لطالب العلم أن يحرص على تعلمه وإتقانه والتدرج فيه. والذي يحصل اليوم عزوف كثير من طلبة العلم عن هذا العلم ويستثقلونه، والسبب سببان: أولا عدم معرفة أهمية هذا العلم في الشريعة، والسبب الثاني أنهم يجدون صعوبة في تعلم هذا العلم، وذلك أنه قد يكون لهم تجربة في دراسة هذا العلم، تجربة يعني يقال عنها يمكن أن يقال عنها أنها فاشلة، فصعب عليهم هذا العلم فأصبحوا يعني لا يهتمون به. والواجب أن ندرس هذا العلم وأن يكون لنا فيه إتقان ودربة، وهذا لا بد أن يكون بإتقان المختصر منه أولا. هذا هو المهم جدا في كل العلوم وخاصة في علم النحو، أن نتقن المختصر إتقانا جيدا. ومن المختصرات المفيدة التي نفع الله بها هذه المقدمة الأجرمية التي ألفها هذا الإمام
أبو عبد الله محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله، المعروف بابن أجروم، والمولود سنة 72 و600، والمتوفى سنة 23 و700 رحمه الله. كم عمره يكون؟ تقريبا 51 سنة. وهذا المصنف رحمه الله هو من المغرب، من بلاد فاس، وهو رحمه الله يعني له اهتمام باللغة والنحو، وأيضا له اهتمام في علم القراءات، ووضع هذه المقدمة الأجرمية، ويقال أنه كتبها في مكة قبالة الكعبة، كان يجلس والكعبة أمامه ويكتب هذه المقدمة، فنفع الله عز وجل بها نفعا ظاهرا، وكانت تدرس هذه المقدمة على اختصارها، وينصح بحفظها فإنها مفيدة نافعة. قال ابن حاج رحمه الله في عن هذه المقدمة: يدلك على صلاح ابن أجروم رحمه الله أن الله جعل الإقبال على كتابه، فصار غالب الناس أول ما يقرأ بعد القرآن الكريم هذه المقدمة الأجرومية، فرحمه الله رحمة واسعة وجزاه الله عنا خيرا. فهذه المقدمة مفيدة نافعة لطالب العلم، ينبغي أن يحفظها وأن يبدأ في علم النحو بها، ونحن بحمد الله يعني تم شرحها مرارا، ونحن نعيد الشرح مرة أخرى ليتم الاستفادة أكثر بإذن الله. ثم أيضا نريد أن نجمع بين دراسة هذه المقدمة مع التطبيق، فإن النحو جميع العلوم علم نظري وعلم تطبيقي، فأنت تحفظ مثلا الإخوان الذين حفظوا المتن يحفظونه ثم يعلمون ما فيه من الدروس والإشارات من شرح هذه المتن، ثم أيضا يتم التطبيق كما سبق أن انتهجنا في دراسة آخر درس للأجرومية من أن نقرأ ونطبق، نأخذ تطبيق على ما درسنا من هذه المقدمة. والتطبيق مهم جدا يا أخوان حتى يتقن الإنسان ما درس، ولذلك يعني تجد أن الطالب المجتهد الذي فهم النحو يكون التطبيق عنده سهل، يعني سواء كان في الإعراب أو في استخراج مثلا الاسم والفعل والحرف يكون عليه سهل جدا. أما الذي لم يفهم ولم يهتم بفهم ما درس ويريد أن يتجاوز بدون تطبيق فإنه يصعب عليه دراسة النحو. فالتطبيق مهم جدا، ومعرفة يعني أن يكون العلم هذا النحو يكون ندرسه في وما أخذنا من دروس على ما نقرأ من الكتب التي اخترناها في التطبيق. وقد اخترنا أن نقرأ في السيرة النبوية، وفيه مؤلف في السيرة النبوية جيد
نحن بحاجة إلى معرفة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فنجمع بين قراءة السيرة وأيضا التطبيق في النحو. والسيرة النبوية كما جاءت في الأحاديث الصحيحة قراءة جديدة للشيخ محمد الصوياني، كتاب نافع مفيد، وأيضا أسلوبه جيد أدبي، فنقرأ فيه ونطبق ما درسنا في النحو من المسائل، حتى يكون الطالب قد أدرك ما درس وطبق ما درس. ونعرف الطالب الذي فهم الدرس من خلال التطبيق. هكذا إن شاء الله تعالى نبدأ درس الأجرومية بالحفظ، حفظ المتن، ثم الشرح، ثم التطبيق بإذن الله تعالى. نعم تفضل اقرأ. نبدأ في الأولى يا شيخ. إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى: المقدمات. تعريف النحو: موضوعه وثمراته، نسبته، وادعه، حكم الشرع فيه. التعريف: كلمة نحو تطلق في اللغة العربية على عدة معان، منها الجهة، تقول ذهبت نحو فلان أي جهته، ومنها شبه ومثله. الشبه والمثل. نعم، أحسن الله عليك شيخ. ومنها الشبه والمثل، تقول محمد نحو علي أي شبهه ومثله. وتطلق كلمة النحو في اصطلاح العلماء على العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها من الإعراب والبناء وما يتبع ذلك. الموضوع: وموضوع علم النحو الكلمات العربية من جهة البحث عن أحوالها المذكورة. الثمرة تعلم العلم النحو، صيانة اللسان عن الخطأ في الكلام العربي، وفهم القرآن الكريم والحديث النبوي فهما صحيحا، اللذين هما أصل الشريعة الإسلامية وعليهما مدارها. نسبته: وهو من العلوم العربية. وادعه: والمشهور أن أول وادع لعلم النحو هو أبو الأسود الدؤلي رحمه الله تعالى بأمر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. حكم الشرع فيه: وتعلمه فرض من الفروض الكفاية، وربما تعين تعلمه على واحد فصار فرض عين عليه. قال مصنف: بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف وهو أبو عبد الله ابن محمد ابن داود السنهاجي المعروف بابن عجروم رحمه الله تعالى، المولود في سنة 73 و600 اثنتين 72 و600 70 أسألك شيء. المولود في سنة 72 في سنة أسأل الله عليك يا شيخ. في سنة 72 و600 المتوفى و600 أسأل عليك يا شيخ. المتوفى في سنة 23 و600 أسأل عليك و700 من الهجرة النبوية رحمه الله تعالى.
قال الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقول لللفظ الكلام معنيان، أحدهما اللغوي والثاني النحوي. أما الكلام اللغوي فهو عبارة عما تحصل بسببه فائدة، سواء كان لفظا أم لم يكن كالخط والخطابة والإشارة. وأما الكلام النحوي فلا بد من أن يجتمع فيه أربعة أمور: الأول أن يكون لفظا، والثاني أن يكون مركبا، والثالث أن يكون مفيدا، والرابع أن يكون موضوعا بالوضع العربي. ومعنى كونه لفظا أن يكون صوتا مشتملا على بعض الحروف الهجائية التي تبتدئ بالألف وتنتهي بالياء، ومثاله أحمد ويكتب وسعيد، فإن كل واحدة من هذه الكلمات الثلاث عند نطق بها تكون صوتا مشتملا على 4 حروف هجائية. فالإشارة مثلا لا تسمى كلاما عند النحويين لعدم كونه صوتا مشتملا على بعض الحروف، وإن كان تسمى عند اللغويين كلاما لحصول الفائدة بها. ومعنى كونه مركبا أن يكون مؤلفا من كلمتين أو أكثر، نحو محمد مسافر والعلم نافع. ويبلغ المجتهد المجد، ولكل مجتهد نصيب، والعلم خير ما تسعى إليه. فكل عبارة من هذه العبارات تسمى كلاما، وكل عبارة منها مؤلفة من كلمتين أو أكثر. فالكلمة الواحدة لا تسمى كلاما عند النحاة إلا إذا انضم غيرها إليها، سواء كان انضمام غيرها إليها حقيقة حسن الله عليك شيخ، سواء كان انضمام انضمام غيرها، نعم حسن عليك شيخ، إليها حقيقة كالأمثلة السابقة، أو تقديرا، كما إذا قال لك قائل من أخوك فتقول محمد، فهذه الكلمة تعتبر كلاما لأن التقدير محمد أخي، فهي في تقدير عبارة مؤلفة من 3 كلمات. ومعنى كونه مفيدة من 3 كلمات. نعم أسألك. ومعنى كونه مفيدة أن يحسن سقوط المتكلم عليه بحيث لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر. فلو قلت إذا حضر الأستاذ لا يسمى ذلك كلاما، ولو أنه لفظ مركب من 3 كلمات، لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. فإذا قلت إذا حضر الأستاذ أنصت التلاميذ صار كلاما لحصول الفائدة. ومعنى كونه موضوعا بالوضع العربي أن تكون الألفاظ مستعملة في الكلام من مستعملة أسأل الله عليك مستعملة شيخ هكذا، أن تكون ألفاظ مستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب للدلالة على معنى من المعاني. مثلا حضر كلمة وضعها العرب لمعنى وهو وصول الحضور في الزمان الماضي، وكلمة محمد قد وضعها العرب لمعنى وهو ذات الشخص مسمى بهذا الاسم. فإذا قلت حضر محمد تكون قد استعملت كلمتين كل منها مما وضعه العرب، بخلاف ما إذا تكلمت بكلام مما وضعه العجم
قال بورسي والتركي والبربر والفرنس، فإنه لا يسمى في عرف العلماء العربية كلاما، وإن سماه وإن سماه أحسن الله عليك، وإن سماه أهل اللغة الأخرى كلاما. أمثلة للكلام المستوفي الشروط: الجو صحو، البستان مثمر، الهلال ساطع، السماء صافية، يضيء القمر ليلا، ينجح المجتهد، لا يفلح القصول، لا إله إلا الله، محمد صفوة المرسلين، الله ربنا، محمد نبينا. أمثلة لللفظ المفرد: محمد، علي، إبراهيم، قام، مين. أمثلة للمركب غير المفيد: مدينة الإسكندرية، عبد الله، هدر موت، لو أنست الناس، إذا جاء الشتاء، مهما أخفى المرائي، إن طلعت الشمس. إلى هنا شيخ العالم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا شرح للأجرمية مختصر شرحه الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد، وهو من علماء مصر رحمه الله، توفي وقد وضع مقدمة مختصرة في أول هذا الشرح قال فيها: الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. هذا شرح واضح العبارة ظاهر الإشارة يانع الثمرة داني القطاف كثير الأسئلة والتمرينات، قصدت به الزلفى إلى الله تعالى بتيسير فهم المقدمة الأجرمية على صغار الطلبة، لأنها الباب إلى تفهم العربية التي هي لغة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ولغة الكتاب العزيز. وأرجو أن أستحق به رضا الله عز وجل، فهو خير ما أسعى إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. كتبه المعتز بالله تعالى وحده محمد محي الدين عبد الحميد، جزاه الله خيرا وغفر الله له. فهو شرح مختصر مفيد لهذه المقدمة، وسماه التحفة السنية بشرح المقدمة الأجرمية. يقول ابن أجرم رحمه الله: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. يعني هكذا بدأ هذه المقدمة ببيان الكلام الذي يكون فيه علم النحو. ما هو الكلام هذا الذي يكون فيه علم النحو؟ قال: هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. لا بد أن يكون لفظا ومركبا، يعني من عدة كلمات، وأن يكون مفيدا، يعني يفيد السامع، يفهم السامع منه، يخرج السامع منه بفائدة. وأن يكون بالوضع، يعني بالوضع العربي، فليس بوضع آخر فإن الكلام قد يأتي بلغات أخر ويفهم السامع منه وهو مركب ومفيد، ويفهم السامع منه لكن بالوضع غير العربي. ومعلوم أن هذا القرآن العزيز الذي أنزله الله عز وجل أنزله بلغة العرب، والرسول صلى الله عليه وسلم رسول عربي، وهذه الرسالة التي جاء بها رسالة عربية، حكم عربي كما قال الله عز وجل: كذلك أنزلناه حكما عربيا. وهكذا اختار الله عز وجل لغة العرب،
اختار هذا الرسول الكريم من العرب، يكون هذا الرسول خاتم الرسل. الرسول صلى الله عليه وسلم خاتم الرسل، عربي واللسان بلسان عربي، والقرآن بلسان عربي. فينبغي لنا يا إخواني أن نهتم باللغة العربية، حتى الذين لا يتكلمون اللغة العربية وهم يعني بلغات أخرى، ولدوا بلغات أخرى عاشوا بلغات أخرى، ينبغي عليهم أن يتعلموا اللغة العربية. ولذلك كان هذا هو الذي سلكه علماء الإسلام واهتم به الناس الأوائل في القرون الأولى. ولو نظرنا في تاريخ الإسلام والتاريخ الإسلامي لوجدنا أن علماء اللغة وعلماء النحو هم أعاجم. فأشهر عالم في النحو هو سيبويه، ويسمى كتابه الذي وضعه في نحو الكتاب، ويشار إليه بالكتاب، وهو عالم رحمه الله في النحو، وهو أعجمي وليس عربيا، حتى أنه سيبويه قيل معناها رائحة التفاح في اللغة الفارسية. وكذلك علماء الإسلام، الإمام البخاري والإمام الترمذي والإمام النسائي كلهم رحمهم الله عاجم، لكنهم رحمهم الله درسوا العلم ودرسوا اللغة العربية وأتقنوها. فهكذا ينبغي لنا أن ندعو إخواننا الذين يدخلون في الإسلام ويرغبون في العلم ويصير عندهم حرص وتقدم في الخير ومحبة للفضل والأجر والعلم الشرعي، يجب أن يتقنوا اللغة العربية. ولذلك لا ينبغي أن نترجم العلوم، بل يتعلم المسلم اللغة العربية ويتقنها، ويدرس النحو ويدرس اللغة ويدرس يعني الشعر. يعني هكذا كان العلماء السابقون، يعني هكذا كانوا رحمهم الله في التعلم. فاللغة العربية ينبغي لنا أن نتقنها. الذي يتكلم اللغة العربية هو أولى من يتقن اللغة العربية، لأنه أصل يحمد الله عز وجل أنه عربي وأن لسانه عربي. الذي ولد أعجميا ثم دخل في الإسلام فإنه ينبغي له أن يدرس اللغة العربية ويدرس النحو ويتقن اللغة العربية إتقانا تاما، وأن يدعو إخوانه ويكون معلما لهم. هكذا الذي ينبغي، يدعو إخوانه ويتعلم اللغة العربية. والحمد لله هذا ميسر بفضل الله، فإن الله عز وجل يسر تعلم اللغة العربية ويسر القرآن العظيم الكريم الذي هو نزل بلسان عربي. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وإن وجد صعوبة الطالب الأعجمي في أول الأمر فإنه إن شاء الله يتجاوز هذه الصعوبة، ثم بإذن الله يتقن اللغة ويتقن النحو، ويكون الأمر بإذن الله سهلا عليه. بس لا بد أن يكون عنده عزيمة، وأن يبدأ بالمختصرات، يبدأ بالمختصر ويتقنه، ولا يتجاوز المختصر حتى يتقنه. يعني ما يتجاوز المختصرات حتى يتقنها حفظا وفهما وتطبيقا. حفظا وفهما وتطبيقا، هذا هو الواجب. نفهم ونحفظ ونفهم ونطبق.
فإذا يعني تجاوزنا هذه المرحلة بإذن الله سهل علينا علم النحو، سواء كان الذي يتكلم اللغة العربية وهو يعني أصلا عربي أو أعجمي. والأعجمي ينبغي أن يدرس اللغة ويدرس النحو ولا يترجم له. انتبهوا يا اخوان، يعني ما دام معنا الاخوان الفلبينيين فينبغي ان تدركوا هذه النقطة المهمة. طالب العلم ينبغي ان يتقن العلوم بلسانها، ما يروح للترجمة. كيف تفهم القرآن والسنة إذا عرفتها باللغة بلسانها؟ إذن لا بد أن تتعلم اللغة العربية حتى تفهم. أما أن نترجم حتى في الدروس، مثلا في درس تجد أنه يترجم مثلا ياسر أو يترجم، هذا ليس حسنا. قد نحتاجه في بعض الأمور، واحد عنده سؤال ولم يفهم كذا يترجم له باللغة التقالو أو بلغة أي لغة من اللغات، لا بأس. لكن تم أن يتقن اللسان العربي ويفهم، فيفهم من المدرس ويفهم إذا قرأ ويدرك، وإذا أشكل عليه شيء يسأل. يعني فكما أنا لاحظت ولله الحمد في دراستنا للأجرومية وفي غيرها أنه في تقدم كبير، في مثل الأخ يوسف، وأيضا كانوا الأخوان اللي سافروا كذلك يعني أتقنوا الحمد لله، وصار عندهم فهم وملكة جيدة في معرفة اللغة. فهذا هو الواجب يا أخوان علينا، نحن أن نتقن المختصرات، فهي الأساس للعلم الشرعي هو المختصرات هذه التي يضعها العلماء، ولذلك اهتم العلماء فيها تحريرا وتأليفا وشرحا وحفظا وتدريسا وتعليما، اهتم فيها العلماء. هذه المقدمة التي وضعها ابن أجروم رحمه الله من المختصرات في علم النحو الذي يجب أن يبدأ بها طالب العلم فيتقنها بإذن الله تعالى. فقال الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع العربي، يعني وضع العرب، فلازم تعرف كلام العرب وتفهم كلام العرب. فليس دراستنا أبدا لغير كلام العرب، لأن الله عز وجل أنزل القرآن بلسان عربي، واختار النبي صلى الله عليه وسلم رسولا عربيا وجعله حكما عربيا. هكذا اختار ربنا جل وعلا، اختار هذه اللغة، هي لغة أهل الجنة، هي لغة عظيمة، لغة العرب، فلا بد أن نتعلمها ونتقنها وندرسها دراسة صحيحة، ويكون لدينا حرص شديد في فهمها وعلمها. فهذا هو الكلام الذي ندرسه في النحو، اللفظ المركب المفيد بالوضع العربي. يعني هذا مادة درسنا هو الكلام. الكلام يكون ملفوظا لفظا، يعني لفظة واحدة، ومركبة، يعني مثلا محمد هذا لفظ واحد، ثم مركب نقول جاء محمد، ثم مفيد تفهم منه جاء محمد، فهمت مجيئه بالوضع العربي، أن هذا الكلام باللغة العربية ليس باللغة الفارسية أو الإنجليزية أو غيرها، بل هو باللغة العربية. فأنت تدرس اللغة العربية النحو. هذا هو أول ما بدأ به ابن أجروم رحمه الله هذه المقدمة، هو الكلام. ونقف على هذا ونبدأ في التطبيق، فإن التطبيق مهم جدا. نقرأ في التطبيق حتى نفهم يعني ما هو هذا الكلام الذي نحن ندرسه في النحو. هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
ثم يعني قال بعده أقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. هذا أقسام الكلام، هذه أقسام الكلام. فأقسام الكلام اسم وفعل وحرف، وهذا هو الأصل الذي ينبني عليه الكلام. وكما سبق معنا فيما مضى أن هذا هو الأساس الذي يجب أن يفهمه الطالب في النحو، وهو أن يعرف الاسم والفعل والحرف. ولذلك نحن أمضينا في دراستنا الكتاب قبل إعادة دراسته أن أمضينا معرفة إيش؟ الاسم والفعل والحرف. نطبق ذلك تطبيقا عمليا في قراءتنا، فنستخرج الاسم والفعل والحرف. لأنه إذا كان الطالب لا يعرف الاسم والفعل والحرف كيف يعرف النحو؟ إذا كان لا يتقن ولا يعرف فرق بين الاسم وبين الفعل وبين الحرف، فكيف يتجاوز ذلك ويبدأ في التعمق في دروس النحو؟ لا بد أن يتقن هذا الأساس. يعني الآن البنايات الشاهقة التي تبنى رفيعة في السماء لا بد إيش؟ أن يوضع لها قواعد، وعلى قدر ما تكون مرتفعة في السماء تكون قواعدها قوية في الأرض. فكذلك أنت إذا وضعت قواعد متينة في دراسة النحو فإنك بإذن الله تستطيع أن تبني على هذه القواعد وتتعلم وتزداد من العلم، ويكون عندك سهولة في معرفة العلم وعلم النحو خاصة. فهذه القواعد الأساس هي معرفة الكلام، وأنه لفظ مركب مفيد بالوضع، وأن أقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. وأن لا بد لك أن تعرف الفرق بين الاسم والفعل والحرف. هذه من الأمور المهمة. نقرأ في التطبيق قليلا. نعم. نعم لذيذ يا شيخ. عزيز ويوسف. يوسف. أي. لا يقرأ يوسف عشان أنت عشان بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السيرة النبوية من محمد السوياني كما جاءت في الأحاديث الصحيحة. السيرة النبوية كما جاء في الحديث أحاديث صحيحة. قراءة جديدة. أحسنت. قراءة جديدة من محمد السوياني. هذه القصة قصة طفل. ارفع صوتك يا يوسف. نعم. ارفع صوتك. قصة طفل طهور كالبدر. طهور كالبرد. قصة طفل طهور كالبدر. كالبرد. بردي كالبرد. البرد، تعرف البرد؟ قمر. البرد تعرفه؟ لا. البرد الذي ينزل مطر ثلج. ثلج، تعرف الثلج؟ أي. ينزل من هذه برد ثلج. هذا البرد. اللهم نقني من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. عرفت يوسف؟ أي. البرد هو الذي ينزل يتجمد المطر، نقط الماء التي تتجمد في السماء ثم تنزل، هذا يسمى البرد. عرفت؟ يعني في وقت الشتاء.
وقت الشتاء. نعم وقت الشتاء صحيح. نعم. إن شاء الله. جزاك الله خير. قصة طفل طهور كالبرد. نعم. ولد يتيما. ولد يتيما. ولد يتيما واستمر ماذا واستمر اليتم. يتم. اي واستمر اليتم. واستمر اليتم يلاحقه ويلاحق طفولته. في طرقات مكة ودروبها. في طرقات مكة ودروبها. نعم. ودروبها نعم. يذيقه المرارة. يذيقه المرارة يفجعه بأهله وأحبابه. يفجعه بأهله وأحبابه. نعم. نقف. هذه يعني مقدمة. يقول هذه القصة يعني قصة النبي صلى الله عليه وسلم، فأراد أن يسوغها بأسلوب أدبي ويذكر قصة النبي صلى الله عليه وسلم من أول ولادته، فهو مولود ولد يتيما صلى الله عليه وسلم، مات أبوه ولم يولد، ثم أيضا ماتت أمه، ثم أيضا مات جده، يعني لاحقه اليتم كما قال هنا. يريد أن يكون هذه مقدمة بهذا الأسلوب للدخول إلى سيرة هذا النبي صلى الله عليه وسلم. ويعني المؤلف اجتهد أن يأتي بهذه السيرة من الأحاديث الصحيحة ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فهي تكون مادة تطبيق لدينا، وعندكم نسخ من هذه السيرة النبوية الكتاب، حتى نستخرج منها ونطبق ما درسناه. وحيث أنكم درستم قبل ذلك، فنريد من الأخ يوسف أن يستخرج لنا الاسم والفعل والحرف الذي نحن بدأنا به الآن، وكذلك سبق أن درسناه. فقصة ما هي يا يوسف؟ اسم. كيف عرفت؟ يعني يقبل التنوين. قصة يقبل التنوين، فإن لما قبل التنوين عرفنا أنه اسم. أحسنت. أيوة. ينوح. طفل. قصة طفل. أي طفل، ما هي اسم أم فعل أم حرف؟ اسم. كيف عرفت؟ أي لأنها تنوين. التنوين كذلك مثل قصة طفل، وهي في الأول ترى قصة. أنت قلت تنوين يا يوسف؟ نعم. قصة تنوين فيها تنوين؟ لا. مضاف. إذن ليست فيها تنوين. وقصة وطفل كلاهما اسم. طيب. طهور يا عبد العزيز. طهور اسم. كيف عرفت؟ يقبل الألف واللام. يقبل الطهور. هو الطهور ماؤه الحل ميتته، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن طهور اسم. كذلك هو قصة طفل طهور منون. يا أبو عبد المجيد لا تنم، العلم ما يصلح النوم فيه.
نعم. كالبردي، أن درست معناه بالأول. كالبردي وش هي؟ اسم أو فعل؟ كيف عرفت؟ دخول الألف واللام، كذلك دخول الألف واللام. طيب بعده ولد، ها يوسف؟ ولد فعل، كيف عرفت؟ يعني يقبل قد ولد. قد ولد، يقبل قد. ولد مبني للمجهول، فعل مبني للمجهول، ويقبل قد. أحسنت يوسف. يتيما، يتيما يا نوح اسم، كيف عرفت؟ دخول التنوين عليه. أحسنت. واستمر يا أبو عبد المجيد؟ فعل، كيف عرفت؟ يعني قد استمر، قد استمر. استمر فعل، استمر يستمر استمرارا. استمر فعل. اليتم، أيوه يا نوح، كيف عرفت؟ دخول الألف واللام عليه. يلاحقه يا يوسف؟ كيف أحسن الله عليك يا شيخ؟ بالنسبة لليتم هل لها قراءتان يا شيخ؟ يجوز أن تقول يتم؟ لا، اليتم. يتم اليتم إيه، اليتم. استمر اليتم مضموم فقط الياء. بالضم، إيه، بالضم الياء. اليتم. يتم، ها؟ ما معنى يتم؟ اليتم مصدر اليتم مصدر ايش؟ اليتيم. مصدر يعني مصدر ايش؟ اليتم مصدر لليتيم، معنى اليتيم، لكن الفعل منه ماذا؟ ها؟ ايش؟ يتما. أو يتما، لا ما أظن. ها؟ يتما. ارفع صوتك. ايه، اليتم والله ما أدري. يتما يمكن. المقصود أن اليتم هو من المصدر لليتيم، يعني اليتم هو معنى اليتيم، يعني معنى. نريد أن نأتي بالفعل لكن ما هو. أول مرة تقبلنا هذه الكلمة. ها؟ ييتم، ييتم، ييتم. خلاص. ها؟ ايه، تيتم. احسنت، تيتم صحيح. تيتم، يتيتم يتما. تيتم، احسنت. تيتم صح. ها؟ تيتم، تيتم، اي نعم. تيتم، يتيتم يتما. تيتم، ايه جيد، ذاكرة. إنما اليتم هو اليتيم. تيتم، يتيتم يتما. ايش؟ ايه، تيتم، اي نعم. يعني بمعنى أنه حصل له اليتم، يعني مات أبوه. والمقصود باليتيم هو من مات ايش؟ أبوه. أما من ماتت أمه فلا يسمى يتيما. الناس إذا يلحقون من ماتت أمه بأنه يتيم، لا، اليتيم هو من مات أبوه. ها؟ دون بلوغه. من مات أبوه دون بلوغ فهو يتيم.
أما من ماتت أمه فليس يتيم. إلا قيل الحيوان. نعم أحسنت، قيل الحيوان لأن الأم هي التي ترعاه، ولكن الحيوان لا يعتبر أصلا يتيم، إنما الإنسان هو المقصود الإنسان. فالإنسان إذا مات أبوه وهو دون البلوغ يسمى يتيما. نعم، نقف على هذا عشان ما نأخذ الوقت، ونعود إن شاء الله تعالى لقراءة هذه القصة وقراءة السيرة، ثم استخراج تطبيق منها. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.